السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، واليوم راح نجيب لكم يعني شغل ريحوا معنا، وكما يقول لك جبنا لكم les argenteries deux coins خوتنا اللي بزاف شابين، وكما يقول لك كيما عجبونا ان شاء الله يعجبوكم. Bon خوتي راح نخلوكم يعني تشوفوا شوية معنا les argenteries deux coins، اتفضلوا معنا. هذا الموديل الاول خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، design تاعو قلبي بزاف شباب خوتي، مخدوم حاجة قوة ما شاء الله، finition finie. ال bas تاعو خوتنا شو مخدوم قلبي حاجة شابه ما شاء الله. Le haut تاعو خوتنا كيف كيف مخدوم قلبي حاجة شابه. اتمتعوا مع خاوتنا شوية، finition ما نحكي لكمش، c'est du hêtre. ما شاء الله. خاوتي كنتو مع argenterie deux coins مع الشكل الخارجي تاعها خاوتنا، دوكا راح ندخلو لداخل. بسم الله خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها لداخل حاجة واسعة ما شاء الله، فيها quatre étagères، حاب يقول 5 دفات خاوتنا. ال dessus تاعها multipoli كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. وباش تعرفوا بلي hêtre خاوتي، هاي ليك finition تاعو داخل. خاوتنا هادو ما كاين بزاف لي حسب بلي deux tiroirs خاوتي، هما لا ماشي deux tiroirs كيما راكم تشوفوا. اتمتعوا معها شوية، يعني حاجة bien finie ما شاء الله. الباب تاعها تانيك fini خاوتنا، جاي قلبي كيما راكم تشوفوا فيه. design تاعو الشكل تاعو تاع deux tiroirs هو لا خاوتنا باب. السعر تاع l'argenterie deux coins هذا خاوتنا النوع الاول اتواسي 3,800,000، ورانا هنا رانا في خدمتكم وستناونا نحن لكم الموديل الثاني خاوتنا. تفضلوا خوتي، رانا جبنا لكم الموديل الثاني يعني تاع l'argenterie deux coins خاوتنا، اللي الحجم تاعو صغير، وخدمنا لكم هاد الخطرة بزاف شباب خاوتنا، وكما يقول لك ان شاء الله يعجبكم. تفضلوا تمتعوا معاه شوية. كما راكم تشوفوا فيه la couleur تاعو في ال marron nègre خاوتنا، finition ما شاء الله. الشكل تاعو bien fini خاوتنا، le haut تاعو شش مخدوم، جاية تحكم لك كاع coins خاوتنا. ال bas تاعها خاوتنا فيه deux pieds كيما راكم تشوفوا فيه، طالع شوية على القاعة، يعني حاجة ما شاء الله. كيما كنتو تمتعوا مع الشكل الخارجي تاعو خاوتنا، راح ندخل لكم الداخل. الداخل خاوتنا فيها quatre étagères، 5 دفات plus ويتحط صوالح تحتها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، finition ما شاء الله. كنتو مع الموديل ثاني خاوتنا اللي السعر تاعو وسيم 2,800,000. ما تزابيوش قعدوا معنا، راح نزيدو لكم الموديل الثالث خاوتنا. اتفضلوا خاوتنا، جبنا لكم الموديل الثالث خوتي اللي شغل ان شاء الله يعجبكم، وكما يقول لك بزاف شباب خاوتنا. وتفضلوا معنا، راح تقعدوا تضربوا معنا طله خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني موديل بزاف شباب خدمناه بالضفيره الفوق خاوتنا، يحكم لك ال coin تاعك ما شاء الله خاوتنا. الزجاج تاعو درنا له l'incisure كيما راكم تشوفوا فيه، ال côté تاعو كيف كيف خاوتي، حاجة très très bien finie خاوتنا. درنا له باب لتحت خاوتي اللي بزاف شباب، ال motif تاعو بزاف شباب خاوتنا. ال côté تاعو كيف كيف خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله très très bien finie خاوتنا. كيما عندنا لكم خاوتي اثاث ثقة صحة و finition خاوتي، ما نحكي لكمش finition، حاجة ما شاء الله. في ال hêtre خاوتي toujours نقعدو c'est du hêtre خاوتنا. كنتو مع الشكل تاعها البراني خاوتنا، راح نوصفوها لكم من الداخل. تفضلوا معنا بسم الله. عندك فيها 3 étagères plus 4 دفات الداخل خاوتي multipli، يعني حاجة صحيحه ما شاء الله. زيدو نحبطو الجزء الثاني تاعها خاوتنا. الجزء الثاني تاعها خاوتنا مقسوم فيه deux étagères كيما راك تشوف فيه زوج دفات، يعني حاجة ما شاء الله bien finie. كنتوا مع الموديل الثالث خاوتنا، اللي راكم رايحين تشوفوا الموديل الرابع معنا خاوتي. السعر تاع هذايا اتوازي 4 ملايين و200، وتفضلوا لينا الحانوت تواسي 4 مليون 200. خاوتنا راح نوري لكم الموديل الرابع خوتي، اتفضلوا معنا خوتي. كيما شفتوا الموديل الاولاني وال modèle deuxième، modèle troisième، راح نجيب لكم الموديل الرابع خوتنا اللي بزاف شباب وخممنا فيكم، درنا له un tiroir في الوسط خوتنا، ريحوا تمتعوا معاه. تفضلوا. finition بزاف شابه خوتنا في ال hêtre، الحاجة très très bien finie كيما راكم تشوفوا في خوتنا. خدمنا لكم في ال miel flammé، يعني حاجة ما شاء الله. درنا لكم design تاعو هنا الفوق خوتنا، sculptage تاعو à main كيما راكم تشوفوا خاوتي، يعني الموديل تاعو بزاف شباب خاوتنا. خدمنا لكم في ال miel flammé كيما راكم تشوفوا فيه. الجزء الثاني خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، خدمنا لكم تحفة ما شاء الله، حاجة قوة ولا اروع في ال miel flammé toujours خاوتنا كيما راكم تشوفوا، la couleur marron نداخل في les fonds تاعو noir، يعني حاجة شابه ما شاء الله خاوتنا. كيما كنتم مع الشكل الخارجي خاوتنا، حتشوفوا الشكل تاعها داخلي خاوتنا. تفضلوا. كيما راكم تشوفوا فيها deux étagères، حب يقول ثلاثة دفات خاوتنا، حاجة شابه ما شاء الله. الجزء الثاني خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه un tiroir، خممنا عليكم درنا لكم tiroir plus étagère، حب يقول زوج دفات خاوتنا لداخل، خرج تحفة ما شاء الله، finition تاعو نقية، يعني حاجة très très bien finie. كنتو مع les argenteries de coin خاوتنا، واليوم راح نقول لكم ما تنساوش هذه السعر تاعها تواسي 4 ملايين و800 خاوتنا في ال hêtre، حاجة شابه. واللي راهو intéressé يتصل بينا خاوتنا، les j'aime، les commentaires و les abonnés bien sûr. وكما يقول لك راكم معنا ورانا معكم عائلة اثاث الثقه، ومرحبا بكم في اي وقت، وراكم في القلب خاوتي، والسلام عليكم.